مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم على حبيبك. Azul fellawen aytma yessetma, azul ameqqran, merḥba yes-wen. Aujourd'hui, vendredi, comme vous le savez, c'est un jour bien sûr férié chez nous en Algérie. Je crois qu'il y a trop de lumière. Est-ce que vous pouvez éteindre ça s'il te plaît? C'est bien, merci. Alors, اسمحوا لي، اليوم الجمعة، هسه الجمعة، نقول لكم الناس اللي كانت تصلي، نقول لكم ربي يقبل عليكم إن شاء الله، وإن شاء الله ما نسيتوش باش تدعيونا معكم. أنا ثاني كنت نصلي في الجمعة ودعيت لكم كاملين، لخياننا اليهود، لخياننا المسيحيين، لخياننا ثاني اللي ما يصليوش، والناس الكل دعيت لكم. ان شاء الله ربي اللي كان عنده مرض ان شاء الله يرتاح، وان شاء الله اللي عنده حاجه مشكله ان شاء الله تروح عليه. ان شاء الله انتم ثاني راكم تكونوا دعيتوا الناس الكل بالخير والهنا ان شاء الله بحول الله. Alors اليوم راح comme vous savez c'est vendredi, vendredi en Algérie ما كانش خدمه. عند خياننا التوانسه الناس اليوم خدامه، عند خياننا المغاربه خدامه. اسمحوا لي، hop، اسمحوا لي، donc on va reprendre. قلت لكم خواننا التوانسه والمغاربه اليوم راهم خدامين، donc نحييهم، نحيي خواننا التوانسه والمغاربه. خاطرش هما يتبعوا العالم كل، عندهم le week-end universel. حنا عندنا الجزائريين لا يجوز، لا يجوز. قال لك نهار الجمعة لازم لازمنا غير الصلاه، غير الصلاة برك، ما كانش خدمه، ما كان والو. حنا هكذا، حنا اربع دول ولا زوج دول ولا ثلاث دول، هذا ما كان. الله غالب، والدولة ضعيفه، الدولة ضعيفه، ما على بالهمش باللي رانا قاعدين نخسروا في مع la crise économique، رانا نخسروا في الملايير في هذا النهار اللي خاطرش علاش الناس ما على بالهمش باللي اليوم vendredi البابر اللي يجيونا par exemple باش يهبطوهم في واش يقولوا في اللي يجيونا par exemple من فرنسا ولا يجيونا من l'Europe، يجيونا من هنا، اليوم يجيو يوصلوا vendredi ما كانش خدمه. donc هما ils sont prêts باش يهبطوا السلعة من تاعنا، حنا ما يهبطوش. علاه؟ يقولوا خويا اليوم جمعه ما كانش كل الناس ما تخدمش. هذه ما عرف قداه الملايير تروح. السبت هما ما يخدموش وحنا ثاني ما نخدموش. نهار الحد حنا نخدموا alors que هما ما يخدموش. هو يقول خويا انا dimanche، انا samedi dimanche ما نخدمش. donc on a perdu 2 jours يروح لنا باطل. واش يقولوا، واحد الوقت كنا في la semaine ما نخدموش الخميس وما نخدموش الجمعة وما نخدموش السبت وما نخدمو، وحنا الحد نخدمو وهما ما يخدموش. donc 4 jours كنا في la semaine نوضروهم. دركا هام ils ont un petit peu خلاو غير الجمعه، ها هكذاك مازالوا الملايين يروحوا على غير شي. autrement كنا نجمو نديرو كيما خويانا التوانسة وخويانا المغاربه، كنا نديرو الجمعة c'est un jour normal، على 12 الناس تخرج تروح تتغدى ويروحوا يصليوا الجمعه، ها يشربوا قهوة ويرجعوا لخدمتهم على الساعتين. وين المشكل؟ on change d'heure برك. راح تقولوا لي باللي من نهار الجمعة راهو من 8 نتاع الصباح والناس تصلي حتى للضرب الليل. إيه ما كانش من هذا، كل خبث هذا كل. bon واش تحبوا ولا غير هذا ماهوش الموضوع نتاعنا. الموضوع نتاعي اليوم اللي راح نتكلم عليه هو la cybercriminalité. la cybercriminalité، الجريمة وقيله الالكترونيه. الجريمة الالكترونية تكلمت عليها وراح نزيد نتكلم عليها، راح نزيد نوله الناس surtout les femmes، ونوله الناس اللي ما هداهمش ربي وباقيين يديروا في المشاكل وباقيين à chaque fois يديروا في les problèmes، نولاهم باللي هذا راهو يعاقب عليه القانون. واحد الناس قبيل تبعثوا لي واحد la vidéo، انا منعتهاش على كل حال، راهي عندي la vidéo منعتهاش، نتاع واحد الشرطيه، واحد البوليسيه، مانيش فاهم كيفاه كانت تخدم، ومن بعد في الراحة نتاعها، عندها راحة bien sûr، les services sécurité كاملين عندهم راحه، ما تنجمش تقعد خدامه كيما قال واحد، عندهم ساعة ولا عندهم ساعتين ولا باش يتغداو ولا باش ياكلوا. دخلت البلاصة باش ما يشوفوهاش صحابها ولا صحاباتها ولا منا، دخلت la salle de bain تاع ال commissariat peut-être ولا تاع la sûreté de wilaya ولا نتاعها هي، je sais pas، وقاعدة تسمع في الغنايه في ال portable نتاعها. صوروها ولا هي اللي صورت روحها، وهما هزوا هذا la vidéo نتاعها وبعثوه l'étranger، بعثوه l'étranger، وهزوا واحد السيد معارض، انا نعرفه بلي معارض، وحطوا وبدات الناس تنشر فيه وبداو يعلقوا، والشرطة نتاع العشق والشرطة نتاع منها. انا الناس اللي قالوا لي جاوب هذا السيد هذا، انا ما نجاوبوش. السيد هذا يدير واش يظهر له. انا نحترم الناس الكل، ما نجاوب واحد، ما نقول واحد علاه لا والو، انا نحترم الناس الكل، mais simplement نحب نذكر برك بالناس، نقول لهم بلي هذا راه يتخش dans la cybercriminalité، هذه هي راه يعاقب عليها القانون. وراهو هذا السيد هذا ولا السيدة هذه اللي صورت الطفلة هذه شرطية واللي بعثت لهذا، راهي tout de suite راهي يحكموها ان شاء الله. تروح وين تروح، تكون في الخارج، تكون وين تكون، راهي دوك يجيبوها ولازمها تروح للعداله. وراهي ماهيش un délit، راهو c'est un crime، باش يكونوا في علمكم، باش c'est un crime هذا اللي سما راهي دارته. خطراش هذه ماهيش خدمة الناس عقال، ها اللي يروح واحد ينشر تصويره امراة ولا تصويره قال حقه شرطيه. لا، الشرطية هذه وش هي؟ ملك ولا وش هي؟ يعني واش تكون هي؟ كيما انا كيما هي، وين ال problème؟ لا انا ملك انايا؟ est-ce que انا je suis un ange؟ je suis pas un ange. Est-ce que الناس اللي في les services sécurité ما عندهمش حق يزهاو؟ Est-ce que ما عندهمش حق يحبوا؟ Est-ce que ما عندهمش حق يتزوجوا؟ Est-ce que ما عندهمش حق يشطحوا؟ وين هو ال problème؟ انا ما شفتش وين هو ال problème حتى يروح يصور طفله كي عاد مسكينه en tenue. هذه هي مسكينه en tenue، déjà ال rangers اللي لابساتو مسكينه. انتم خاطرش ما تعرفوش، ما بالكمش كي تبداو لابسين ال rangers، كي تنحي ال rangers كيفاش تحس رجليك؟ تحس رجليك كيفاش؟ كيما قال واحد، حتى كي تحطهم في الماء سخون ساعات رجليك ما تحسش بهم، خلاص خلاص ما تحسش بهم كان عندك رجلين. ما على بالكش انت تجيبها ساعة 12 ساعة وانت واقف، و surtout الامن ماهيش لعبه، ماهيش سهلة اللي واحد يقعد في البيرو نتاعو ويريح، وما عندكش حق حتى باش تقعد، وما عندكش وين تقعد. Tout d'abord ما عندكش وين تقعد كي تضل خدام، ما عندكش وين تقعد. حاشاكم كي تروح les toilettes ولا تتدرج في كاش بلاصة اللي ما فيهاش les caméras ولا ما فيهاش الناس اللي باش تريح شويه، خطراه قريب تطيح. عيب عليكم هذا الشيء هذا راكم ديروا فيه، حرام عليكم وعيب عليكم. وانتم تقولوا بلي راكم مسلمين، حرام عليكم. ولا نزيد نقول لكم حاجه، هذا البنت هذه ولا هذا الراجل هذا اللي صور هذه المسكينة هذه الشرطية هذه، انا نقول لكم راه والله ما يروح بعيد، والله لا يروح بعيد. Il sera identifié et il sera arrêté et présenté devant le tribunal وين الجزاء نتاعو. خاطراش هذه ماهيش خدمة ناس عقال، ماهيش خدمة ناس اللي يكونوا عندهم عقليه. واللي تشتي انت اختك يديروا لها كيما هكا، تشتي انت مرتك يديروا لها كيما هكا. علاش هذا الشيء هذا؟ Pourquoi؟ علاش الفضايح pour rien du tout؟ Mais انا pour moi الطفلة هذه، انا والله كون جيت حتى المعلم نتاعها، انا هو commissaire de police وانا هو واش نكون ولا la DGSN، والله العظيم normal والله ما نهضر معاه، parce que هذه هي، c'est ça، هذه هي la vie. اللي يقول لكم باللي واحد ان شاء الله يكون حتى رئيس الجمهوريه، علاه رئيس الجمهورية راهو ملك ولا واش هو؟ يا عبد كيما انا كيما هو، حتى هو يشطح، حتى هو يغني، حتى هو يدخل للتواليت، حتى هو وش هي يعني؟ C'est quoi يعني؟ وش هي يعني؟ برك كي عاد بوليسيه ما عندهاش حق تزهى، ما عندهاش حق تسمع، ما عندهاش حق تشطح، ما عندهاش حق تشرب، ما عندهاش حق. علاش؟ Pourquoi؟ هلا غالب، كيما قال واحد كانت تخدم غلبت مسكينه، كيما قال واحد راحت حبت تقعد شويه، كيما قال واحد جبت ال portable تاعها وتسمع في الموسيقى. وين هو ال problème؟ وين هو ال problème برك؟ وين هو ال problème؟ انا نزيد نولى النساء اللي راكم يهدوا فيكم الناس بالتصاور نتاعكم، قلتها ونزيد نعاودها، ما تخافوش خلاص، il faut porter plainte، il faut porter plainte، ما تخافوش. Surtout كي يقول لك، يبدا يهدد فيك بعد يقول لك راني نحط تصاورك في les réseaux sociaux، ما تسنيش، روحي اقرب مقر نتاع الشرطة وادخلي شوفي، قول لهم نحب نشوف الضابط. شوفي كاينش ضابط نتاع كيف اسمه الامن، وقولي له ها واش صرا، ها واش صرا، ها واش صرا، راني كنت نعرف واحد وراني خرجت معاه وها واش صرا وها واش صرا وها واش صرا. خليه tout de suite يروح يجيبوه قبل ما ينشر هذاك les vidéos نتاعو، وهذا السيد هذا يعاقب عقاب شديد والمحكمة ما تكونش ما ترحموش خلاص خلاص، ولا la brigade gendarmerie باش نتفاهموا. ما تخافوش منهم الناس هذو اللي يحكموكم chantage، parce que هاد الناس اللي يديروا هادشي هذا ما همش عباد. Donc يقول لك باللي لو كان تتكلمي راني ندير لك la vidéo نتاعك، ولا يقول لك ما على باليش او عندي تصاور كان يجي يعطاهم لي فلان، وكان ما جيش عندي راني نحط نفضحك وما نعرف واش. Eh ben خلي تفضح، ما كان والو، ما يصرى والو. Mais واش هو؟ Il faut y aller porter plainte، ما تخافوش. واللي خافوا كاش ما كان بنات ولا رجال اللي هدوا فيهم وخايفين، ابعثوا لي sur نتاعي الفيسبوك تاعي الخاص، ابعثوا لي وانا نعطيكم كيفاش ديروا وما يكون والو بربي ان شاء الله. Parce que كانوا الناس مساكن راهو داو لهم دراهمهم، كانوا حتى اللي داو لهم الذهب نتاعهم، باش يكون في علمكم يا ناس، وراهم يهدوا فيهم هاد les criminels هذو، داو لهم، لعبوا بهم، داو لهم الدراهم نتاعهم وداو لهم الذهب نتاعهم، ويهدد فيها يقول لها لو كانت تشكي بيا نحط لك التصاور نتاعك ونحط لك la vidéo نتاعك اللي عنده ولا ما باليش، او توالم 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 حتى يفيكسي لها rendez-vous، يقول لها جيبي لي هذيك ولا هذيك، ويعيط لصاحبه ويقول له فيلميني معاها، ويقول لها باش خطره اخرى يهددها يقول لها نديه تصاور لراجلك. اي صرات هاد الامورات هادو. Donc نتوما ما تخافوش يا ناس، خلي اذا باش السما يطيح خليه يطيح، اذا باش السما يطيح خليه يطيح، mais ما تركعوش لل chantage، خاطرش هاد الناس اللي يديروا في هذا الشيء هذا شوطم، sont des diables. الناس اللي يقول لكم بلي كاين شيطان راه يكذب عليكم، راه ما كان لا شيطان لا هم يحزنون. شنو راكم شفتوا انتم شيطان عاقب عليكم ولا شيطان حكموه ولا ما كانش. Donc هاد الناس هما الشواطن، هاد هما الشواطن اللي يديروا كيما هكا، ce sont des diables. ناس كيما قال واحد ما يحشموش على عرضهم، ما يحشموش على ارواحهم. انا نزيد نقولها ونعاودها، يا سي محمد انا نقول لك انت اذا عندك مشكل مع واحد ولا دالك دراهمك ولا دالك حاجة ولا منها، يا سيدي روح شوف ماليه، روح شوف خاوتو كيما الناس كل دير كيما هكا. ولا اذا ما كانش اخويا قالنا لو كان ما تعطيونيش دراهمي ولا ما تعطيونيش حاجتي انا راني نروح للعدالة، العدالة تفصل ما بيناتكم. ما تهمش تا واحد يا خويا، روح به للعدالة. Mais كي تروح انت دير له هذا الشيء هذا نتاع نفيلميك وما نعرفوش خدمة الدراري هذه، ها انا نقول لكم باللي والله ما تروحوا بها بعيد، والله ما تروحوا بها بعيد. خاطرش انا pour moi شرطية هذه، انا والله لو كان نقول لكم الحق لو كان جيت DGSN والله ندخل en personne نقول لها روحي تكملي خدمتك بنتي، ما كان حتى problème نصوروك، ما كان الانسان اللي دار شيء هذا كنا نعاقبوه على parce que ما عندوش حق يحط، لو كان حطيتيها انت الله يسهل. ها mais كي عاد ب l'uniforme نتاع الشرطة هاو المشكل وين جهة، mais c'est pas grave، روحي تخدمي خدمتك. والسيد هذا ولا السيدة هذه اللي دارت الشيء هذا ما تحشمش، ولازم يحكموها ولازم يديوها rapidement للعدالة pour qu'elle rende compte على الشيء اللي دارته. ونزيد نقول مليح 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 للبنات والنساء، ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم. النساء اللي تخش كيف اسمه الحوانت نتاع الناس ولا تروح تقيس قش يقول لها خشي قيسي قش ولا منا، ردوا بالكم ردوا بالكم. راهم الناس ما هداهمش ربي، راهم يحطوا لكم des caméras، راهم les caméras في les hôtels، les caméras في les cabines d'essayage، les caméras يديروهم partout. انت على نيتك تخشي تتنحي باش تقيسي هذيك la robe هذيك ولا منا وهو يصور فيك. وداروها ناس وراهم تحكموا، راهم في العدالة وراهم في السجن. راهم attention attention، ردوا بالكم ردوا بالكم يا نساء، surtout les femmes، ما ديروش الغلطات هذو نتاعكم. ولا راهو يجيك يقول لك روحي جيبي لي هذيك الدراهم نتاع فلان ونتاع فلتان، نتلاقاو في telle place، انت تجي ويمد صاحبه من هنا يبدا يفيلمي فيك، ومن بعد بهذيك يبدا يشونطي فيك، او نعطيها لراجلك او نعطيها لخوك، surtout اذا انت جيتي درك على راجلك ولا درك على خوك ولا ما على باليش، يبقى يشونطي فيك. Mais كي يشونطيك la première fois قال خويا دوك نجيب لك الدراهم ولا دوك نجيك، ما كانش مشكل. Mais tout de suite tout de suite تروحي لاقرب مكان اللي فيه الامن، que ce soit commissariat في السونترال في ال sûreté de wilaya ولا sûreté urbaine ولا brigade de gendarmerie ولا واش يقولوا compagnie gendarmerie ولا groupement gendarmerie، تروحي تطلبي الضابط حتى وما كانش خدمة، تطلبي الضابط تاع المناوبه وتهضري معاه تقول له voilà انا جيت je suis en train de je voulais porter plainte. لو كان يقول لك لا لا directement تسناي وقتاش يتحل ال tribunal وروحي ديري مقابله للوكيل الجمهورية، روحي لوكيل الجمهورية وقولي له ها واش صرا ها واش صرا، وراني رحت pour porter plainte وراه ما حبوش يحكموا عليا la plainte نتاعي ولا ما حبوش يديروا والو. ما تخافوش ما تخافوش، العدالة راهي هنايا باش تحميكم، راهم هنا الامن باش يحميكم. الامن عمرهم ما يقول لكم ما نحكموش، والانسان اللي يقول ما نحكمش كاين ال procureur كاين وكيل الجمهورية. والناس اللي تخاف ولا ما يحبوش ابعثوا لي انا نعاونكم ان شاء الله ما يكون غير الخير. من بعد راح نزيدو نتكلموا على موضوع هام ان شاء الله. كي نكمل هاد la vidéo هذه نقول لكم صلاتكم مقبولة، ان شاء الله تكونوا وراكم اليوم كما قلت لكم تدعيو للناس كل، خاطرش حنايا que ce soit مسلم ولا مسيحي ولا يهودي، ولا واحد ما يمنش خلاص، حنايا رانا يسمى كاملين، رانا كاملين des êtres humains، رانا كاملين des êtres humains. Donc لازم ندعيو لبعضنا، ما فيناش واحد ملك، ما كان الناس كل تغلط، وندعيو للناس كل، حنا ندعيو حتى الناس اللي ما يمنوش ندعيو لهم، خاطرش هذا هو الشيء. الانسان ما يحكمش الحقد للخور. انا ما كانش différence بيني انا وبين واحد يهودي، ما كانش différence. هو ولد 9 شهور وانا ولد 9 شهور، انا نمن بربي وهو ثاني يمن بربي. Donc يقول لك الاخر علاش يقول لك باللي عيسى ولد ربي، هذه ما ندخلوش فيها احنا، دبر راسهم كل واحد يعبد ربي كيما يحب هو. Donc ما ندخلوش في هذا الشيء هذا. نقول لكم قيم ديال هنا bon vendredi، bon كيما قال واحد الناس اللي صلات نقول لهم ان شاء الله يكون الصلاة مقبولة عليكم ان شاء الله. Peut-être ان شاء الله rapidement ان شاء الله dans quelques minutes. راح نزيدو نهضروا على موضوع هام ان شاء الله. À tout à l'heure. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد بسيط المعروف جامعه، محمد بسيط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد.